خلينا النهارده نرحب بضيفنا اللي هيحكي معايا شويه عن الحاله المزاجيه العامه لينا كلنا، وازاي نقدر ان احنا نفكر بطريقه ايجابيه علشان نقلع النضاره السوداء ونلبس النضاره المعظمه ونشوف الحقيقه عامله ازاي. نرحب بضيفنا اللي بيشرفنا كابتن عماد غنيم، لايف كوتش واستشاري الصحه النفسيه والعلاقات الاسريه. نقول له اهلا بيك معانا، شرفتنا وصباح الخير عليك. صباح الخير استاذ هبه، مبسوط ان معاكي وصباح الخير على كل المشاهدين. احنا مبسوطين ان انت معانا. ربنا يخليك. وخليني ابدا الاول باللي انا قلته دلوقتي. احنا بنمر بحاله مزاجيه عامه، صحيح. ناس كتير بتعدي بيها شايفه بس ولابسه بس النضاره السوداء، شايفه كل الحاجات الوحشه اللي حوالينا، وبتبني طوبة صحيح. حرب، طوبة كورونا، طوبة زلزال، طوبة ارتفاع غلاء، طوبة مسؤولية وهم على دماغي. يعني كل الحاجات دي بتوصل في الآخر وبتأثر على الحالة المزاجية العامة وعلى طبيعة الإنسان كمان. احكي لي صحيح. شوية. بصي، عشان كده انا هاخد من الانترو الجميل اللي انت قلتيه ده. طب احنا ليه هنحاول ان احنا يبقى عندنا حاله مزاجيه ايجابيه؟ وليه يبقى عندنا مود كويس؟ كويس. وليه هنحسن من نفسنا؟ عشان أها. المشاكل اللي انت قلتيها دي. أه. فبالتالي الفوائد بتاعه التفكير الايجابي، الفوائد بتاعه البوزيتيف ثينكينج، الفوائد بتاعه ان انا اغير نمط حياتي لشكل ايجابي وعلاقاتي تبقى كويسه مع الناس. اول حاجه هتقلل وتزيل التوتر اللي موجود زي ما انت لسه قايله في الانترو. كويس. رقم اتنين، هتحسن المناعه بتاعتي، وفعلا دي بتحسن المناعه. تمام. لان اخر بروتوكول في الامراض للتعامل مع الامراض الخطر، لقينا ان في شويه عوامل كده او معايير مهمه قوي. هي التفكير بشكل ايجابي، هي الرياضه، هي ان انا انام بشكل صحي، هي التفكير الايجابي. فحتى التفكير الايجابي موجود مع التعامل مع الامراض الاكثر خطوره. صحيح. دي حقيقه. تمام. رقم ثلاثة، هتحسن من الصحه العامه لينا كمجتمع. يعني هتلاقي ان لما انا ابقى كويس وحضرتك تبقى كويسه وكل الناس يبقوا كويسين، هتلاقي الصحه العامه بقت احسن. رقم أربعة، هتخلينا نعرف ناخد قرارات صح ونعرف نتعامل مع التحديات اللي انت لسه قايلها من شويه. صحيح. رقم خمسة، هتخلي الواحد يعرف يدير حياته صح. وسادس حاجة بقى، آخر حاجة، هتخلي حاجة اسمها جودة الحياة الاجتماعية، وده شيء مهم قوي. يعني كل ده في الآخر نتاجه إن يبقى فيه جودة حياة اجتماعية ليا ولحضرتك ولكل المشاهدين اللي معانا. يعني مش هلاقي واحد يقول لي العيش والعيشه واللي عايشينها ويديني الطاقه السلبيه دي واخدها وانقلها لغيري، لا، انا صحيح. همتصها واردها واصدها تاني. صحيح. هو ده الهدف منه. صحيح. ده فن. يعني احنا ممكن كمان شويه لما نتكلم في بعض النصائح اللي احنا هنقولها عشان خاطر نخلي الحاله المزاجيه والمود الايجابي يبقى عندي وعند كل اللي حواليا. هتلاقي ان عامل مهم قوي من ضمن العوامل ان انا اعرف اتعامل مع الناس اللي بتبث طاقه سلبيه. لان انت مش كل الناس اللي حواليكي بيتمنوا لك الخير، مش كل الناس اللي حواليكي بتدي لك طاقه ايجابيه. فاحنا عايزين نعرف نتعامل مع الناس حتى اللي بتدينا طاقه سلبيه. وبرده التعامل هنا ليه فن. يعني انا مش بقول ان احنا هنصد الناس، مفهوم. ان احنا مش هنوقفهم، مش هتعامل معاهم، لا، هنتعامل معاهم. بس لو اقدر اوصل ان انا اخد نصيحتهم وانا عارف النصيحه دي مش احسن حاجه ليا، او ده اللي انا مش عايزه، او ده مش متماشي معايا. حتى كمان بنقول ان الورست كيس سيناريو او الحاله الاسوأ ان ممكن انت كمان تكوني، انا هعتقد يعني وهقول ان انت بتحبي لي الخير، بس ده انت من وجهه نظرك ان الحل والحاجه الايجابيه ليك انت ممكن ما تتماشاش معايا ده انا. حقيقي. لان كله، انا جسمي غير جسم حضرتك. طبعا. المشاكل والتحديات بتاعتك غير المشاكل والتحديات بتاعتي، غير المشاكل والتحديات بتاعت كل واحد قاعد بيتفرج علينا. فاللي هيمشي معاكي مش شرط يمشي معايا، مش شرط يمشي مع الناس. حقيقي. فاذا بقت هنا في بعض الفنون هنتكلم عنها برضو كمان شويه في حلقتنا الجميله دي. تمام. ان احنا ازاي الواحد يكبر المنطقه الرماديه. احنا واحنا صغيرين يا هبه كان عندنا، انا مثلا واحد من الناس وانا صغير كان عندي ابيض واسود. طبعا، ده طبيعي، بالظبط. كلنا كده. وكلنا لغايه كده. كلنا بس الواحد كده. لما بيكبر بيلاقي، يعني كان زمان منطقه الرمادي كانت منطقه صغيره قوي، كانت منطقه لا صحيح. تذكر. يعني انا دايما بقول ان مفيش حاجه اسمها زيرو 100%. الكمال لله وحده، ونعم بالله. وانعدام الشيء مش موجود. يعني تمام. اي حاجه موجوده في حياتنا لازم يكون بنسبة. ليها نسبه. كويس. فنسبه الرمادي في حياتي وانا صغير كانت منعدمه قوي او قليله. دلوقتي لما كبرت لقيت ان نسبه الرمادي زادت ولازم تكبر. أن حقيقة الحياة أصلا رمادية. صح، بالظبط. ده في حكمه، يعني ما اعرفش يعني بنسمعها، ممكن يكون ما بنسمعهاش كتير. يقول لك من كثر علمه قل نكره. ده يعني حقيقي. ايه؟ يعني كل ما انت تعرفي زياده وتبقى عندك علم كتير هتبطل تفتي هتبطلي وتجادل. تفتي وتبطلي كمان تنكري الناس. هتلاقي صحيح. نفسك هتتقبلي الناس. ده حقيقي. في فن برضه هنقوله كمان شويه اللي هو فن التقبل. فن جميل قوي مهم قوي في حياتنا، هو فن التغافل. أنا هسألك على كل الفنون دي، بس الأول هقف عند مجموعة من العوامل ممكن إحنا ما نكونش مدركين إن العوامل دي هي اللي بتخلي أو بتزود نسبة الحالة المزاجية السيئة عندي. يعني مثلا خليني أقول إن إحنا اليومين دول كنا بنعدي بطقس بارد جدا. كنا بنعدي بارتفاع أسعار في العالم كله، مش على مصر بس. صحيح. كنا بنعدي بمجموعة من العوامل. إيه العوامل اللي ممكن إحنا ما نكونش منتبهين ان دي بتضيف طوبة على الحالة المزاجية السيئة اللي عندي؟
بص ان احنا زي ما انت قلتي، هو في تحديات حوالينا، في كويس. مشاكل حوالينا. أها. بس انا دايما بقول ان من التحديات والمشاكل بتيجي الفرص والحلول. من يعني المحن تخلق المنح. المنع بالظبط. تمام. يعني احنا ان الحاجه الكويسه لما الواحد يبقى عنده في حاجه فيها منحه من عند ربنا هتجيلنا، لازم قبليها نكون بنمر زي ما انت قلتي بشويه محن، شويه صعوبات. تمام. ودايما نقول ان ما ضاقت الا ايه؟ الا ما فرجت. طبعا طبعا. بالظبط. يعني هي يعني بعد كل مشكله وبعد كل تحدي وبعد كل فتره صعبه لازم هتلاقي بعد كده الدنيا تبقى احسن. بس ازاي؟ عايز برضو هنا نتكلم عن في فن مهم قوي، هو فن المرونه النفسيه، فن الريزيلينس. ان الواحد يبقى عنده يعني ايه، يعرف يتقبل. يعني انا هتعرض لضغوط، انت هتتعرضي لضغوط، كل المشاهدين اللي معانا بيتعرضوا لضغوط، ده حقيقي. بنتعرض لحاجات احباطات، بنتعرض لمضايقات، بنتعرض لاحباطات، صحيح. بنتعرض لحاجات تحزننا، لحاجات تزعلنا. ده حقيقي. ولكن مين يقدر بعد ما يتعرض لده يقدر يقوم وينهض منها ازاي بسرعه؟ تنفض ده مع نفسك على طول. بالظبط بالظبط. تمام. هديلك مثال صغير كده. كلنا عارفين الكره اللي هي كره الباسكت. ايوه. كره الباسكت دي لو هي ما فيهاش هواء، لو اه. انت الكره فاضيه ما فيهاش هواء ورميتيها على الارض، هتنزل تعمل ايه؟ هتنزل تقف على الارض. صحيح. طيب لو هي فيها الهواء المعتاد بتاعها، هتنزل هتنط. وترتد لك تاني في صحيح. ايديك. طب في كره ثالثه اللي هي فاكره واحنا صغيرين كانت كره مطاطيه كده، كنت ترميها تلف الأوضة. ترتد بالظبط، تطلع لفوق ما تعرفيش صحيح. تسيطري عليها. ايوه. احنا هنا المقصود بالريزيلينس او المرونه النفسيه هي ان انا الكره اللي هي فيها الهواء المعتاد ان انا انزل، يعني الكره تخبط في الارض وترتد لي تاني في لا ايديا. تتطرف. اللي هو بالظبط انا مش عايز يبقى عندي تبلد في الاحساس والمشاعر، ان انا الكره تخبط في الارض وتقف تحت مكانها فانا ما بحسش، ولا يبقى عندي يعني عدم احساس ان انا الكره ترميها في الارض تطلع بسرعه قوي فانا ارتد، يعني كاني ما بتاثرش بالتحديات والمشاكل. احنا عايزين او العكس، نتاثر. او ابقى هائج وعصبي بالظبط بالظبط. ومتهيج. لان احنا دايما كمان بنقول ان الخبرات انت الواحد بيتعلم الخبرات الحياتيه منين؟ من كتر الصدمات. يعني طبعا انا طبعا بتصدم كتير طبعا. فبتعلم ببقى احسن. اللي ما عندوش خبرات هو اللي لسه ما اتصدمش. على اه. مقدار الصدمات اللي احنا بنصطدمها مقدار خبراتنا. فبالتالي انا عايز يبقى عندنا مرونه نفسيه، اللي يعني احنا كلنا بنتعرض لصغار الامور، تمام. ولكن ما تخليش الحزن يتملكني فابقى افقد اعصابي، ما اخليش الغضب يتملكني فافقد السيطره على نفسي، ما اخليش كل صغار الامور ده تسيطر عليا فبالتالي انا ما اعرفش اسيطر على نفسي. مفهوم. فبالتالي المرونه النفسيه بقت شيء مهم قوي. كنا انت سالتيني سؤال حلو بتقولي لي يعني الحاجات السلبيه. الحاجات السلبيه طبعا دي لازم هنتعرض لها، ولكن نتعامل معاها ازاي هي دي شيء مهم قوي. كويس. هنا هنوصل ل الفنون اللي حضرتك بتتكلم عليها. يعني احنا عرضنا الموضوع بتاعنا، واعتقد ان مشاهدينا متابعينا ومتشوقين بقى ومشتاقين ان هم يسمعوا مجموعة الفنون والمهارات المفروض ان انا اتعلم اكتسبها علشان اقدر ان انا ادفع بيها الحالة السلبية او الحالة المزاجية السيئة. لكن قبل ما نعرف الفنون دي، هو احنا فعلا نقدر ان احنا نكتسب مهارات عشان نغير بيها حالتنا من الحالة السلبية للحالة الإيجابية، من حالة التشاؤم لحالة التفاؤل، من الحالة السوداء للحالة البيضاء؟ سؤال حلو وحضرتك رديتي عليه وانت بتقوليه. هي فعلا طبعا فنون وطبعا ممكن نكتسبها، عشان كده بنقول فن. حتى قبل ما هرد على سؤالك، مش انت احيانا بتلاقي حد من اصحابك حواليك تقول لها انت سياسيه، يعني انت بتعرفي تتعاملي مع الناس؟ ايوه. واحيانا بتلاقي حد مثلا بيصطدم كتير اه. وهما الاثنين ممكن يبقوا اصحاب. اذا هي في عند حد عنده صفات مكتسبه في حياته، من ضمنها ان انا ابقى سياسي، اعرف اتعامل مع الناس، اعرف ان انا استقبل اللي قدامي، اعرف ان انا اتعامل معاه. فبالتالي ممكن تبقى عندك ومش عندي انا للاسف اي حد بيحصل موقف قدامي بصطدم. تمام. عشان كده قلنا ايه، ان المنطقه الرماديه عندنا كبرت شويه، ما تمام. بقتش صغيره زي الاول. اه. ده شيء مهم. طب انا عايز اقول بعض النصائح كده اللي احنا المهمه في حياتنا اللي تخلينا يعني ايه ما نخشش في الحاله السلبيه، ويبقى عندنا تفكير ايجابي او بوزيتيف ثينكينج ومود ومزاج وحاله كويسه. كويس. اول حاجه عايزين نعرفها ان انت تساعد الغير، تساعد الغير وتحب الخير للناس، ده حاجه مهمه قوي. الناس البسيطه اللي حواليك لو تدي كل واحد، اقول لك يعني مش عايز اقول لك بونبونايه او كادو صغير، اضحكي حتى في وشهم، الضحك حتى مهم. اقول لك المتشائمين هيردوا عليك دلوقتي يقول لك ايه، هو انا الاقي اكل علشان اساعد غيري؟ يعني عندهم دائما صحيح. ردود يعني استنباط كده محفوظه بتتقال. صح. انا هرد على كل حاجه بتقولها بنظره المتشائم، لان انا عايزه اوصل لهم النتيجه النهائيه. طب اضحكي. طيب انا هقول لك، هرد عليكي برضو اقول لك الضحكه دي مش هتكلفني حاجه، ده كمان ربنا امرنا بيها، تبسمك في وجه اخيك صدقه. فانت طبعا. لما تضحكي انت، حتى هو لو هو حتى هيهاجمك، لما يجي مبتسمه في وشه مش هيعرف يهاجمك، هتلاقيه هو
هيحصل له هدوء، لان انت هتاثري عليه. فانت تمام. هنا انت هنا تقبلتيه، وحصل لك ان احنا هنا من شويه قلنا انت كده بقيتي السياسيه، امتصيتي غضبه حتى لو هو غضبان. تمام. ده احنا لما هنتكلم كمان شويه في الفنون، فن التقبل والتغافل والريزيلينس، هنلاقي فعلا ان هي حاجات موجوده عند حد وحد لا. طب تمام. خلاص احنا ضحكنا وعملنا الخير، ده عايز اقول لك فايدته ايه؟ ان هو بيترد لك وبيقعد لك، يعني اذا دي حاجه انت بتعمليها كريدت في لحياتنا في الدنيا صحيح. وفي الاخره كمان. صحيح. طب حاجه تانية، احنا في الوقت اللي احنا فيه ده زي ما انت قلتي من شويه، الجو برد والشمس مش بنشوفها كتير، نتعرض للشمس. احنا في عندنا هرمون اللي هو هرمون السيروتونين، ده هرمون حلو قوي، هرمون السعاده، ده احد الهابي هرمونز. العكس بتاعه هرمون الميلاتونين، يعني احنا لما بنقعد في حتت ضلمه كتير، فهرمون اللي الميلاتونين لما بيفرز بيتم بالليل افرازه لما بالظبط، ده ننام. بيفرز بالليل اكتر لما نيجي ننام. هرمون الكسل، هرمون الواحد عايز يغفل، استرخاء. هرمون النوم، هرمون الاسترخاء، هرمون ان انت قاعده مش قادر تلاقي نفسك عماله عايز انام. العكس، ما تعرضي للشمس، تعرضي للاضاءه، على طول السيروتونين على طول يبقى موجود في جسمنا، فده احد هرمونات السعاده، دي حاجه كويسه. طالما قلنا هرمونات يبقى ناخد نقطه خاصه بالهرمونات. لما تعملي رياضه بشكل يومي في حياتك، هرمون تاني من الهابي هرمونز او هرمونات السعاده اللي هو الاندورفين، اول ما تقومي تعملي شويه رياضه حتى بسيطه، ده خليني اقول لك كمان يا هبه مفاجاه. تمارين المدرسه اللي هي بتاعت افرد ايدك يمين وفوق، الحاجات صحيح، البسيطه كل ده دي. مفيد. اه. كان حد مره في مداخله معايا في احد القنوات، يعني فبتقول لي انا ما عنديش وقت، قلت لها اتمشي في البيت. قالت لي انا يعني اتمشى في البيت هغير حالتي المزاجيه؟ قالت لي حاضر يا كابتن عماد، هعمل كده واشوف. وفعلا عملت مداخله في اخر الحلقه، نعمل قالت طابور لي فعلا الصباح بتاع ونيس. صحيح، قالت لي فعلا انا الحاله المزاجيه اتغيرت فعلا بالمشي. ده بس حقيقي. المشي هنا حاجه اسمها اكتيف ووكينج، اللي هي المشي مفهوم. الخطوه الرياضيه، ان انا افرد جسمي كله واحرك ايديا وافرد، يبقى كتفي اغير مفرود الطريقه وراسي. الكسوله اللي انا بتحرك بيها بشكل بالظبط، عام. اه. هرمون السعاده بقى موجود في جسمنا. ان انت يبقى عندك هدف في حياتك، ده شيء مهم قوي. ان طبعا. انت دايما تنظمي وقتك، ده شيء مهم قوي. ان انت تتعاملي بقى زي ما قلنا في البدايه مع الناس اللي بتديكي طاقه سلبيه، يعني احنا كلنا بنتعرض لناس ممكن شايفينهم من وجهه نظري مش احسن حاجه. اه. ازاي الواحد ياخد نصيحتهم من هنا، ويعني مش هقول لك نطلعها، يعني ما كانك نسمعش. بتاخد تطعيم ضد بالظبط، بس انا مش الحاجات هتجاهله السلبيه. عشان ما اصدش مع حد، لا اه. انا برضو اسمع الكلام اه. وبحكمه وبادب وكل ذوق، وانا مش هنفذه عشان ده انا هكلم على الحد اللي هو الكويس، ان انا ده مش هتلائم ظروفي. انا عندي حل تاني انا هعمله، ده لو بنتكلم على حلول للمشاكل. تمام. ان تتكلمي مع حد ذو ثقه برضو في حياتك، حد من اصحابك. وكان دايما زمان اهالينا الكبار ربنا يديهم الصحه وطولة العمر، لو بيتفرجوا علينا يقولوا لنا ايه، انت شكلك يا هبه متضايقه، تعالي فضفضي. ايوه. انت شكلك يا عماد حاجه مزعلاك، تعالى فضفض واتكلم. اه. ف... على حد كبير. ثانيه واحده، حضرتك لمست نقطه مهمه جدا، مش على واحد صاحبك، لان واحد صاحبك مش هيكون عنده المقدره ان هو يتعامل وياخد ويدي معاك ويوصلك للطريق الصحيح، لان ممكن انت تقدر تسحبه معاك في الطريق. صح. حضرتك قلت نقطه مهمه جدا، حد كبير. صح. حد عنده خبره. وبضيف لهم بقى كمان حد متخصص من اللايف يا كوتشز، ريت. اللي انا بشوف نفسي اقل حد فيهم. احنا كلنا هدفنا ايه؟ ان احنا نطلع الحلول من الناس. يعني انت لما هتيجي تتكلمي معايا او مع حد متخصص لايف كوتشنج، في حد من مدربين التنميه البشريه، حد متخصص، هو بيعمل ايه؟ بيعمل لك موتيفيشن، بيطلع الحل من جواك. صحيح. احنا مش بنحل، انا ما عنديش الحل، انا مش معايا عصايه سحريه هطلع لكل واحد الحل، لا خالص. انت بتتكلمي مع حد ذو ثقه، بتطلعي من جواك الطاقه السلبيه، صحيح. فخلاص انت عملتي عمليه ريليز، طلعتي. صحيح. وعمليه موتيفيشن بقى، انا بحفزك وهحط بقى معاكي شويه مثلا ميشنز وشويه تاسك هنعملها ببلان بوقت معين، بحيث ان انت تنفذيها، فتبقى الحاله المزاجيه عندك بقت احسن شويه، وفي هدف توصلي له. ان انت تضحكي، ان انت تشربي الحاجه اللي بتحبيها. شرب الميه مهم جدا في حياتنا، شرب السوائل، شرب المشروبات اللي انت بتغير المزاج. يعني ممكن واحد بيشرب كوبايه قهوه الصبح تغير مزاجه، كوبايه النسكافيه، كوبايه الشاي. تغيري المكان، لو انت قاعده في مكان متضايقه وحاسه ان حالتك المزاجيه مش احسن حاجه ومش مبسوطه، غيري المكان بتاعك بشكل تمام. بسيط قوي. غيري القعده اللي حواليك. دايما نشحن طاقتنا بالمناسبه هنا، عشان احنا بنتكلم على البوزيتيف ثينكينج وشحن الطاقه في المكان اللي انا بكون مستريح على فيه، فكرة، يعني في بيتنا في بمعنى ناس اصح. هتقول لك انا بعمل كل ده لكن بفضل برضو مزاجي زي ما هو. في ناس مصممه ان هي تفضل في الحاله السلبيه ولابسه النضاره السوداء، ودول اصعب ناس احنا صحيح، بنقابلهم، ان هم بنحس ان احنا مش عارفين نخليهم يشوفوا الحقيقه ويشوفوا النور ويشوفوا الحياه الحلوه صحيح. ويشوفوا اللون الابيض، يعني زي ما بنقول. احنا عشان كده بنقول حلول كتير قوي. هو ممكن الحد اللي بيشوفنا ده، لو هو زي ما حضرتك كده بتقولي مش احسن حاجه، فهو لو عمل اللي احنا بنقول عليه ده، احنا قلنا حوالي لغايه دلوقتي 10 صحيح. حاجات ولسه صحيح. كمان. النوم بشكل صحي ده مهم قوي، ان هو يغير الحاله اشكرك. المزاجيه لحاجه ايجابيه. الغذاء بشكل صحي يغير حالتنا لحاله مزاجيه. كل ده حاجات كتير قوي. الموبايل والتكنولوجيا هي وسيله لاسعاد حياتنا، واستخدام السوشيال ميديا استخدامها بطريقه صح. ان انت مثلا تطلبي عربيه توديكي من مكان
مكان لمكان. تشوفي حلقه للاستاذه هبه او الاستاذه انعام وكل الناس اللي بيعملوا حلقات جميله دي، تذاكر عليها. حلقه فاتتك تذاكري مثلا حاجه تشوفيها، تطلبي عربيه، تطمني على حد. انما احنا للاسف بنسيء استخدام التكنولوجيا. انما التكنولوجيا المفروض ان هي معموله سواء كان موبايل او كمبيوتر اتواصل، مش افضل طول الوقت قاعد بلعب مثلا. صحيح، عشان كده دايما بنربطها دايما بالوقت، يعني نخليها مثلا أيوة. ليها وقت في صح. يومنا، ما تبقاش متاحه على طول، بالذات صحيح. لاطفالنا الصغيرين. صحيح. كل ده، والنوم بشكل صحي والغذاء بشكل صحي وتغيير الحاله واشرب حاجه بحبها واروح في مكان اقعد فيه ابقى مرتاح. محدش هيطلعك من الحاله السلبيه للحاله لا. الايجابيه غير انت، وانت اللي بالظبط. ناقص حاجه مهمه جدا لازم نقولها، جرب. لان في ناس كتير بتشوفنا بتقولنا ده كلام نظري. طبعا. طب جرب. طبعا ما احنا قلنا نحط هدف، وبالتالي كمان حتى ان ممكن تقولي لي احنا كنا يمكن من فتره بنعمل حلقات بدايه السنه، والواحد ازاي يحط هدف ويتغير ويعمل خطه لحياته في خلال السنه. صحيح. فكان دايما بنقول ان البدايات حلوه، يعني دايما انت ابتدي بدايه يومك جميله. صحيح. انت نازله الصبح من بيتك، اضحكي، حتى لو قابلتك حاجات مواقف صعبه، استقبليها بفن، استقبليها بضحكه، استقبليها بتقبل. هتلاقي نفسك اليوم بيتغير للاحسن معاك. دي حقيقه فعلا، وبتفرق مع ناس كتير. يعني فعلا انت لما بتغيري من عاداتك فعلا بيبقى مردودها عليكي بسرعه. يعني الخير ده مردوده عليكي غير ان هو على اللي قدامك وبيترد لنا، وهينعكس على حياتنا احنا كمان. صحيح. على جوده حياتنا، ان هي هتبقى افضل. انا مشتاقه بقى، عشان الوقت مش عايز يخلص مني، مشتاقه ان انا اسمع مجموعه الفنون والمهارات اللي احنا المفروض ان احنا نتبعها علشان نقلع النضاره السوداء ونلبس النضاره البيضاء. طيب او بمعنى اخر زي ما حضرتك قلت، ان انا احاول اوسع دايره الرمادي اللي موجوده عندي. طيب بص، قبل ما هدي هنقول بقى اخر نقطه في النصائح الايجابيه اللي لسه ما قلتهاش، هي ان احنا عندنا الريليشن او العلاقات في حياتنا لازم نهتم بيها، نهتم بجودتها مش بعددها. دايما بنهتم بالكواليتي بتاعه الريليشن اللي هي الاتصال بالاخرين. يعني حضرتك مثلا حواليكي 20 حد من اصحابك، اهتمي بالجوده وليس بالكم، الكواليتي وليس الكوانتيتي. واحد يكفي. دي يمكن يعني 1 2 3. انا دايما بحب التعدد. الجوده هنا المقصود بيها ان انا ابقى مع بعض وقت اطول، مع بعض في المواقف الصعبه يلاقيني معاه قبل المواقف الكويسه. ده يمكن كانت اخر حاجه في النصائح قبل ما نخش في الفنون الجميله اللي حضرتك قلتيها. رقم واحد، اول فن مهم قوي، هو فن التقبل، فن الاكسبتنس. ان الواحد دايما يتقبل الطرف اللي قدامه على عيبه. بمعنى انت مثلا خارجين انا وحضرتك والاستاذه انعام مثلا، وانتوا اتقابلتوا ميعادنا الساعه 6، حضرتك والاستاذه انعام اتقابلتوا وعماد لسه ما جاش. عماد جه الساعه 6:30، فعماد جاي متاخر. فانت عماد انت جاي متاخر، ايه ينفع كده؟ احنا ميعادنا الساعه مش عارف ايه وانت بتيجي متاخر، وكل مره بتيجي متاخر. فهنا حصل ايه؟ حصل ان انت المود بتاعك اتغير. وحد تاني ممكن من المشاهدين يقول لي انت كده فعلا الخروجه باظت او القعده باظت لان احنا اصطدمنا. وانت خلاص مثلا صديقتنا انعام شافت ان عماد كل مره يجي متاخر، فقالت لك ايه؟ خلاص هو كده هيجي متاخر، فاحنا لما يجي عادي. يبقى احنا هنا هنتقبل عماد على وضعه ان هو بيجي متاخر عشان نظبط حياتنا ونظبط اليوم بتاعنا. جميل. وما نبوظش اليوم. جميل. فهنا التقبل. ويمكن كمان بنشوفها ان في الايه القرانيه ربنا قال لست عليهم بمسيطر. يعني انت هتحاولي تغيري وهتحاولي فعلا تقاومي، ولكن في اطار برضو ان انت بتتقبلي. مش معنى كده ان مش هتغيري، لا، بس ممكن انت في وسط الكلام، ما انت كل مره بتيجي متاخر. فيعني الطريقه انت هنا وصلتي له المسج، وهو برضه هيجي متاخر عشان احنا عرفنا ان هو مواعيده مش كويسه، ولكن بدون ان احنا ما نغير المود بتاعنا. بس على فكره كابتن عماد مواعيده كويسه وجه في ميعاده النهارده. اتفضل يا كابتن. فيمكن ده اول فن قلناه بسرعه. الفن الثاني فن التغافل، هو فن الاوميشن، ان احنا ازاي نتغافل عن بعض الامور اللي في حياتنا. وهو هنا ده فن مهم قوي للفن الاولاني، ان انت تتغافلي عن بعض الامور. وهنا الفن ده الحقيقه مهم في حياتنا في العلاقات الزوجيه. يعني مثلا احنا مش كل اتنين في البيت نقف لبعض على الواحده. في بعض الامور بنمشيها، بنبقى عارفين ان ده مش صح وده مش احسن حاجه، بس بنعديها. عشان ده فن صعب جدا ان انا اسمع حاجه ما ارضيش، ده فن صعب جدا. عشان كده بنقول فن. شفت انت قلتي هو فن، هو موجود عندك مش موجود عندي، موجود عند حد مش موجود عند حد تاني. فاذا فن التغافل ان انت بتتغافلي عن بعض الامور. ومهم قوي كمان اكتر، شوف احنا بنصعب اكتر مع الوقت، مهم قوي في التعامل مع الاطفال الصغيرين. طبعا. انت لو طفلك بين ابنك او بنتك وقفتي له على الواحده، هو مش هيتقبل منك الكلام. هتيجي بعد كده في المواقف اللي انت فعلا محتاجه فيها تدخل، مش هيسمع لك ومش هيهتم. هو عارف ان انت هتقفي له على الواحده، فمش هيميز انت هنا بتقفي وبتتعاملي وبتقفي له، تعملي ستارت معاه في الموقف ده فعلا يحتاج ولا مش محتاج. ما انت هو اتعود منك على ايه؟ على الصدام، على ان انت
كل حاجه اعتراض، انت ليه تعمل كده، انت ازاي ترمي المنديل ده، انت ازاي تعمل ايه، انت ازاي تحط إيه؟ فاذا هنا لازم نتغافل عن بعض الامور. حتى في مثل جميل يقول لك تشوز يور باتلز، اختار المعارك بتاعتك. الله. مش كل شويه اخش في معارك وصدمات. فده مهم قوي في للتربيه والريليشن مع الصغيرين. الفن الثالث مهم قوي للفنانين الاولانيين اللي هو الفن الاكسبتنس وفن التغافل اوميشن. الفن الثالث بقى اللي هو فن الريزيلينس او المرونه النفسيه. يمكن كنا ادينا انترو بسيط كده في وسط الحلقه، ايوه. اللي هو زي الكوره، ان احنا كلنا بنتعرض لصغار الامور في حياتنا، تحديات، مشاكل، مواقف صعبه، حاجات تخلي الحياه بتاعتنا تبقى صعبه. الواحد ازاي يتعامل معاها، والواحد ازاي يتقبلها بشكل احسن، والواحد يتغلب عليها. كلنا بنتعرض، انا وحضرتك طبعا وكل المشاهدين اللي بيتفرجوا علينا بيتعرضوا لمواقف صعبه. طبعا. مين اللي يقدر يخلي المواقف الصعبه دي ما تغيرش في حالته المزاجيه ويبقى عنده مرونه نفسيه؟ هو ده اللي اكثر مرونه نفسيه، هو ده اللي هيعرف يتغلب على الحياه. الفن ده خلينا نقول ان هو ده فن من فن مهارات الذكاء الاجتماعي والذكاء العاطفي. صحيح. وده مش كلامي لوحدي، ده كلام على سبيل المثال مجله فوربس الامريكيه بتقول نفس الكلام، شركه ديلويت للاستشارات النفسيه واللي انا بشرف ان انا احد من غير ما نقول بس اسماء بعد اذنك. ماشي. شركه استشارات عالميه، تمام. بتدي استشارات عالميه، وانا في عضو في الشركه دي، شركه الاستشارات دي. تمام. بنقول ان دي اهم مهاره من مهارات المستقبل. كمان منظمه العفو الدوليه بتقول لك ان المهاره دي مهمه قوي، يعني اللي هي مهاره المرونه النفسيه، ان الواحد ازاي يتقبل اللي حواليه، أيوة. وازاي يتعامل معاهم، وما يخليش المشاكل الصعبه والتحديات تفقده اعصابه، تخليه ما يعرفش يسيطر على نفسه، ما تخلوش يعرف ياخد قرارات صح. لان احيانا بتعرض لي مواقف صعبه وعايزه قرار، فانا لو حالتي المزاجيه مش احسن حاجه هاخد قرار مش صح، طبعا هاخد قرار خطا. طبعا. فبالتالي مين اللي هيشيل تبعات القرار؟ أنا. فبالتالي لازم اخد قرار صح، يبقى عندي مرونه نفسيه. طبعا. في مثل ياباني جميل قوي يعني استدركني دلوقتي، هو حتى هقوله بالياباني، نانا كروبي نانا ياوكي، يعني يعني معناها هقول بيقول لك اسكت 7 مرات وانهض 8 مرات. يعني ايه؟ من هنا حتى من الارقام، يعني اقع زي ما انت عايز، بس بص انت وقعت 7 بس قمت 8 مرات. يعني اذا هنا الاهم ان انت تقوم، ان انت بتنهض. يعني احنا كلنا بنتعرض لمواقف صعبه، تحديات، مشاكل، عقبات، لكن بتيجي منها ايه؟ زي ما قلنا في البدايه، الحلول والايجابيات. تمام. اتكلمنا على 3 فنون و3 مهمين جدا، وال3 محتاجين مني على فكره صح. مجهود عشان اعرف ان انا اعملهم. طبعا. يعني انا مش بسهوله هقدر ان انا ابقى عندي مرونه مع الناس. لو انا متعود ان انا كل حاجه باخدها بشده وبعصبيه، مش بسهوله هقدر ان انا ابقى مرن. لو انا مش متعود ان انا اسمع الناس، مش بسهوله هيبقى سهل عليا ان انا اسمعهم. بالتالي ان انا محتاجه هنا جنب الفنون الحلوه دي ان انا اعرف ازاي اعرف اطبق الفنون دي على ارض الواقع. بص، في شويه يعني احنا قلنا هي فنون، هي موجوده عند حد وحد لا. ازاي اطبقها؟ ان الواحد فعلا يتقبل ده ويتغافل عن بعض الامور ويبقى عنده مرونه نفسيه. دي شيء مهم قوي. جرب، هم لازم الثلاث تجرب. فنون بالظبط. قلنا في اهداف هنحاول نشتغل عليها خلال الوقت ونربطها باهداف صغيره ونحاول ننفذها. قلنا برضو كمان ان في بعض النصائح ممكن تخلي حياتنا بشكل احسن. هي ان احنا عايز اقول لك ان القراءه مهمه قوي في حياتنا، احنا ما قلناهاش. القراءه بتخليكي حياتك تبقى احسن، بتخلي حاله المزاجيه تبقى احسن، ان انت تغيري المكان والحاله اللي انت قاعده القراءة، فيها. معلش انا لازم اقف هنا شويه، لان القراءه دي بالذات الناس تقف عليها تقول لك هو انا عندي وقت علشان اعمل حاجه. ما هو القراءه دي مش معناها ان انا امسك كتاب واقعد اقرا من الجلده للجلده. انا لو قريت صفحه صفحتين في حاجه لطيفه انا بحبها، ده بالنسبه لي هيغير مزاجي، ولا ايه يا صحيح كابتن صحيح طبعا. عماد؟ وشيء مهم قوي ان الواحد يثق في قدراته، ده شيء مهم جدا. عايز اقول لك ان الوثوق في قدرات الشخصيه لكل واحد فينا ده شيء مهم. يعني انت قلت لنا ان احنا هنقرا، مش هنقرا كم كبير قوي، ممكن نقرا حاجه صغيره. والهدف هنا من القراءه ان انا بغير من المود والحاله المزاجيه وبزود من قدراتي المعرفيه. ايوه فانت هنا صحيح. فعلا بتسري المعلومات عندك. القراءه، ولما ازهق من القراءه ابطل قراءه، بس انا قصدي ان هي فعلا ليها دور في تغيير الحاله اكيد المزاجيه. اكيد. ان الواحد يؤمن بقدراته، ده شيء مهم قوي. دايما نقول عندنا رول كده صغيره، اطلب، آمن، استقبل. يعني هتطلبي الحاجة، أنا هكلم نفسي هقول إن أنا أقدر أحقق هدفي، أقدر إن أنا أشتغل على نفسي وأحقق أهدافي. ده كده هنا الطلب. أؤمن بإن أنا عندي قدرات وعندي إمكانيات تؤهلني وتخليني جدير بإن أنا أوصل لهدفي. ده هنا الإيمان، يعني الطلب الإيمان. ثم آخر حاجة استقبل أو الاستقبال، اللي هي إيه؟ إن أنا هتلاقي المردود اللي أنت عايزاه. مفهوم. فإذا هنا ال3 نقط دي مرتبطة ببعض. إذا هنا الوثوق في إن الواحد عنده قدرات وإمكانيات يعرف يطبقها، إن الواحد يستقبل الحالات السلبية والناس اللي
مش هنقول بتشع طاقه سلبيه، او الناس اللي بتنصحنا غلط، الواحد يعرف يتعامل معاها. لو قدرنا كمان نوصل بقى ان انا اخلي دي تديني دفعه، يعني بمقدار ما انا خدت من طاقه سلبيه احولها لطاقه ايجابيه، هنا تبقى نقطه الانطلاق، ودي مش اي حد بيعرف يوصلها. هنلاقي الناس العاديه ممكن ايه بتتاثر، الناس عندنا 3 انواع بيتاثروا بالطاقه السلبيه، دي اقل حاجه. الناس اللي بعد كده بتسمع بس ما بتنفذ، يعني بسمع من هنا وبطلع من هنا. لا، تالت حاجه واعلى حاجه هو ان انا اسمع باهتمام واخلي الطاقه السلبيه اللي جايه لي دي احولها لبوزيتيف. يعني مثلا انا باخد منك كلام سلبي مثلا بمقداره ماينس 50%، يعني ناقص، يعني كلام ينزل طاقتي السلبيه، ينزل طاقتي بمقدار 50 لتحت، انا هخلي الطاقه دي هعمل بالعكس، هخليه يبقى بوزيتيف 50، يعني انا حولت ده لطاقه ايجابيه كمان، دي اعلى صحيح. حاجه. ساعتها هنا هيبقى نقطه انطلاق للوصول لهدفك. يمكن دي كده شويه نصائح احنا كنا حابين نقولها يا ريت. هتساعد وتحسن يا من ريت. حياتنا، مع طبعا النوم بشكل صحي والغذاء بشكل صحي والرياضه تبقى حاجه يوميه، وطبعا استغلال الوقت بشكل امثل، ده مهم قوي. ويا سلام لو نعرف ده اللي نخش في حاجات. هيحسسني بقيمتي، ده اللي هيحسسني ان انا ليا كيان، ويخليني اتقبل كل حاجه بمرونه زي ما حضرتك قلت. صح، وهيخلينا زي ما قلنا في البدايه عندنا جوده حياه اجتماعيه مهمه قوي، يعني عندنا هدف، يعني نبقى الواحد عايش بهدف في حياته. ده ايوه. شيء مهم جدا طبعا. تمام، اتفضل. بس انا ده اللي كان قصدي عليه، ان احنا فعلا جوده الحياه الاجتماعيه ده مهم قوي، ان احنا نوصل لحياه اجتماعيه مثلى، علاقاتنا تبقى كويسه مع كل الناس اللي حوالينا. رد لي على اللي بيشوفنا دلوقتي ويقول لك ايه، انا حاولت وما عرفتش. جرب يا ابني مره اتنين تلاته، جربت مره اتنين تلاته 10 وما عرفتش. طيب احنا قلنا في البدايه ايه، ان احنا البدايات هي اللي بتحدد شكل النهايات. في ناس ناس من الناس اللي بتشوفنا يقولوا لي انا بجرب وبعمل بس مش بوصل. احنا قلنا ان هو كتر التجارب بتعلم. طبعا. احنا عندنا مثلا اديسون ده عشان يوصل ان هو هو يكتشف ويخترع، ألف ده مرة. محاولات بالظبط، محاولات عديده قوي، صحيح. محاولات فشل. انا مش هسميها محاولات فشل، هسميها محاولات عدم نجاح، يعني آه. انا بحاول بس ما بنجحش مع انا كتر انا شايفه ان دي التجارب. محاولات الوصول، لان انا ما فيش حد، حتى الطفل لما بيجي يكتب بيقعد يكتب سنه واتنين لغايه ما يعرف يكتب كويس، فدي صح محاولات الوصول مش محاولات صح الفشل. صح. ده مثل تاني كمان اكثر واقعيه، انت لما الطفل صغير لما بيجي يمشي بيعمل ايه؟ هو مثلا. بيمشي على طول، ده بيقع كتير جدا، اه. بيعاني عشان يوصل في الاخر انه يمشي. بس بيبقى بس بصي بقى نقطه تانيه، سعادتك انت الشخص اللي قدامه وهو الطفل اللي بيمشي بيعمل ازاي؟ لانها جت بعد ايه؟ جت بعد معاناه. فاذا انت هنا عايز اقول لك ان الشخص اللي بيجرب، يعني انت في الاول سالتيني بجرب مره اتنين تلاته ثلاثه 10، بالظبط. ده انا بالعكس، ده انا اتمنى لك ان انت تجرب كتير وما توصلش، عشان لما توصل هيبقى ليها فرحه بمقدار تجاربك، مقدار المحاولات بتاعتك، الفرحه بتاعت ان انت تصل هتبقى اكتر. يعني انا لو جربت مره واحده ونجحت، الفرحه مش هتبقى مش احسن حاجه مش او مش اعلى هنعتبر حاجه. دي، انا اسفه طبعا، مش هنعتبر دي ان انا بضحك على نفسي. في ناس تقول لك انا بضحك على نفسي، ما الدنيا حواليا بايظه وسودة، هنا بضحك على نفسي مثلا. في ناس ممكن تقول لك كده. صح صح. بس احنا بنقول لهم لازم نجرب، لان هو مين اللي هيصل في الاخر لحاله ايجابيه ومردود ايجابي؟ هو انت. مين اللي هياخد المردود والنتاج والناتج بتاع الحاله المزاجيه الكويسه؟ هو الشخص نفسه. فاذا انا مش هعرف اجرب لك، انا ممكن اعمل لك عمليه موتيفيشن او تهيئه او تحفيز، ولكن اللي هيصل هو انت. جرب مره واثنين وثلاثه وعشرة، كل ما تجرب اكتر هتلاقي في الاخر لازم هتصل. كل ما تخلي بيبان مفتوحه بشكل كتير قوي، هتلاقي في الاخر الباب هيفتح معاك. دايما بقول ان حتى لما بنعمل خطه لحياتنا اللي هي البلان او الخطه، دايما بقول ان لازم يكون في خطط بديله، بلان بي وبلان سي دلوقتي، لان طبعا مع كتر المشاكل وكتر التحديات وكتر الازمات يعني والدنيا مش احسن حاجه والظروف، فبالتالي الخطه لما نمشي فيها وحصل لها عقبات او استقت او وقفت، لازم يكون في خطه بديله على طول عشان خاطر ما اضيعش وقت واقف. الله عليك. لازم يكون في خطط بديله. ده كمان بقى هبه مش عايز بلان بي بس، لا انا عايز يعني مش خطه بديله واحده، لا خطتين، بحيث ان انا دايما ابقى ماسك العصايه من ايه؟ من النص زي ما صحيح. بنقول بالظبط. تمام. استاذه عزه كبير المخرجين بتقول لي هي الفكره مش فكره ان انا بضحك على نفسي، هي فكره ان انا بقول لنفسي فكره، يعني الفكره اللي انا بقولها لنفسي هي دي الفكره اللي انا بطبقها فعلا في صح طبعا الواقع، صح في واقع طبعا. الحياه. لكن ما هي دي الفكره، ما انا ممكن اقول لنفسي فكره يا استاذه عزه تكون الفكره دي فكره سوداويه، فاحنا بنحاول يعني اللي انا عايزه اوصل له، طب انا عايزه اطلع النور من هذه الفكره السوداويه اللي انا عماله اقولها لنفسي طول الوقت، الدنيا ضلمه والحياه وحشه والدنيا كئيبه والزلازل وبراكين واعاصير وما اعرفش ايه. انا بحاول اقول لنفسي الفكره الحقيقيه، لكن هي ما هو انا عشان اوصل للفكره دي لازم افتكر برضو لقد خلقنا الانسان في كبد. هي دي الحقيقه. طب ازاي انا اشوف في وسط هذا الكبد اللون الابيض اللي ربنا بعته لي، الرحمه والرأفه وكل الحاجات الجميله. تفاؤل، لازم والتفاؤل تفاؤل، بالظبط. عشان كده بنقول تفاءلوا بالخير تجدوه. فهنرجع تاني لنقطه قلناها من شويه اللي هي ايه؟ ان انا اطلب
آمن استقبل. فبالتالي انا بكلم نفسي. حد هيقول لي طب ازاي؟ هنقول له بشكل بسيط قوي. في عندنا عقلنا اللاواعي اللي هو السبكونشس مايند. السبكونشس مايند ده عباره عن الميموري بتاعتنا، هي ميموري في الباك جراوند ورا، موجود فيها كل المواقف والخبرات اللي في حياتي. انا اللي بقول للميموري دي انا عايز ايه. فانا اللي بقول، انا لما هقف في المرايه واكلم نفسي واقول انا مثلا كعماد او كهبه او كعزه واقف بكلم نفسي دلوقتي واقول انا هقدر وهوصل لهدفي. فده بيخلي السبكونشس مايند اللي هو اللاواعي يجيب ويستدعي الامكانيات اللي هتؤهلني لتحقيق هدفي. انما طول ما انا بتكلم مع نفسي بشكل سلبي، يعني انا احبط نفسي، فبالتالي مش هعرف اقوم. ما هو انت صحيح. اللي بتحبط نفسك. هو معلش انا عشان اقوم امشي مش هعرف اقوم. هو الطفل الصغير مش هيتعلم المشي غير لما هيحاول وهيقع، صح ولا لا؟ واحنا طبعا مثل قلناه. طبعا. فبالتالي هو في الاخر اللي هيمشي وبيتعرض لصعوبات. ده يمكن دي عايز اقول لك ان دي فطرتنا اصلا. هو احنا خلقنا على فطرتنا، على الفطره. زي ايه؟ زي الطفل الصغير. هنضربها على مثال كنت هقول على ان احنا كبار، ان احنا لازم نتعامل بشكل ايجابي، ولكن اللي بيتعاملوا مع نفسهم بشكل سلبي ويحبط نفسه هو ده اللي خارج الفطره، ده اللي ده هو حقيقي. نفسيته مش كويسه، ده هو ما اه. بيعرفش يقوم نفسه. ولكن احنا في فطرتنا يعني كان ابدا ان الطفل الصغير لما يقع اول مره ما يحاولش تاني. صح؟ احنا طبعا اطفالنا الصغيرين صحيح، اللي منطقي لسه جدا. مولودين اه بيحاولوا يقوموا يمشوا وبيقعوا. طب منطقي. هو كان اول ان هو يخاف ان هو يقوم، لما ليه هو بيحاول تاني؟ اه. رغم ان انت بتقعدي تتفرجي بتلاقيه وقع ويعيط وبعد كده يقوم تاني ويحاول. فاذا هي دي الفطره اللي احنا خلقنا عليها، ان احنا الواحد لازم يحاول ويجرب مره واثنين وثلاثه واربعه. والا الواحد لو حصل له صدمه ما يجربش. في ناس زي ما انت قلت لي، في ناس بيحصل لهم يجربوا مره ويفشلوا مش هيجربوا تاني. بس ده ايه بقى؟ ده اللي حصل لهم بقى، ان هم مع البيئه والجينات والخبرات الحياتيه فحصل لهم تشبع ان انا لا، انا خلاص انا كده ساتيوريشن، منطقه الامان بتاعتي منطقه صغيره هو قاعد فيها ومرضي. لو انما مش استخبى. بيستخبى بالظبط. ما عندوش مغامره، ما عندوش انه محاولات، ما عندوش حب ان هو عايز يوصل لحاجه، ما اه. عندوش حب ان هو يحقق هدفه. فبالتالي الاطفال الصغيرين فعلا بيبقوا هم حابين ده. فبالتالي يقع مره يحاول يقوم يجرب تاني، صدمات جامده ويحاول، عنده هدف ان هو يوصل. اه. وبالتالي احنا فطرتنا ان احنا نجرب مره واثنين. وزي ما قلنا نقطه جميله قوي فعلا، انت مش هتفرحي غير لما تحاولي وتفشلي، او ده حقيقي. تحاولي وما تنجحيش. اه. لازم نحاول مره واثنين ونوصل لهدفنا. دايما بنقول البدايات مهمه. البدايات بتحدد شكل النهايات. دي كلمتي، يعني دايما بقول البدايات بتحدد شكل النهايات، ده حقيقي. وكل نهايه هتلاقي في بدايه تانيه بقى وراها. صحيح. على فكرة موضوع كبير، يعني احنا محتاجين حلقات وحلقات علشان نقدر ان احنا نوصل لمنظومة ازاي انا اغير مزاجي وحالتي من الحالة السيئة للحالة الجيدة ده. ولكن في الاخر كابتن عماد قال لنا مجموعة من الحاجات المهمة جدا. حضرتك لازم تنفض عنك هذا الغبار علشان تقدر ان انت تبدأ. انت مش هتقدر تبدأ غير لما يعني تحس بحالتك الصحيه كويسه، وتحس بحالتك المعنويه والماديه والتعليميه، وحاول ان انت في حياتك العامه تحاول ان انت تغير كل حاجه وتظبطها عشان تقدر ان انت تنهض بحالتك صحيح، وتوصل لهدفك المزاجيه كمان. وتوصل لهدفك. انا استمتعت بحوارك كابتن عماد ربنا يخلي غنيم، حضرتك والله. لايف كوتش واستشاري الصحه النفسيه والعلاقات الاسريه. كل الشكر على وجودك معنا. شكرا لحضرتك، كل الشكر للمشاهدين. شكرا شكرا لكم. لك. وصلنا